هذه الحلقة برعاية يا ولد امشي. كيف؟ تمام؟ يلا اسمع كلامي، الزول ده انا ما وريتك ما هسه اجيبه من السوق الشعبي، عليك الله شوية كده، يعني الزول اللي تاخذه من الحريق ومواضيعه كثيرة، يعني عاملين معاملة خاصة. هاي ما يجي ساي، انا اصلا كده كده بيه وبلا، والحل انا اصلا عاملاه، يعني ما عاملاه عشانه، هو اللي يجي يقعد ساي ابابا علي. وبعدين عليك الله شوفي جيرانك ديل شفاعهم ديل ياخذ جواطين خلاص، جني ملابس العاب النارية دي هنا، فما يقعد تفوق الزول ده جاي من الحرب كلها محل الضرب وبتاع. هاي يلا شوف، بعدين انا احميهم اقول لهم ما تجي تلعبوا هنا، هم بيجوا بيونسوني، بيجوا يقعدوا يلعبوا بيجاي وبيجاي. انت تمرق من مرقة الصباح ما بتجيني الا العشية، اقعد برا زي الشيطان. ما بمشي بشتغل، بمشي اجيب لنا حاجة ناكلها. المهم هسه الزول ده انا اتكلمت مع قريب، وزول ما عنده تليفون، امشي انتظر في السوق الشعبي لما نيجي. كويس؟ يلا. ايه جيب معاك عيش. حاضر يا باري كان شفت يا زاهي يا سعاد اللي جاني بكلامك كمان، قال لي قال عنده صاحبه كده جايبه من الحرب ولا شنو بعرفه، جاي يقعد معانا يومين، واهله جابوك قالوا له قال امسكوا عندك ولا شنو بعرفه، غايته كلام كده ما بعرف استفاد عليه. يبقى كلام ساي، كلام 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 شنو؟ انت عارفه الناس الجايين من الحرب ديل كلهم يا يما العقل طار والنطق اصبحت. أجي؟ الكلام ده كبير عليك كتير. أجي؟ والله. كيف يعني؟ ما ما عليه عارفة اجراءات الكلام ولا ده. شنو؟ اجراءات ساكت، الناس دي الحرب دي ما عملت فيهم العمايل، الواحد بقى نفسه ما طايقة، وانت يا صاحبتي كان ما خايفة على رقبتك خافي على جناك. اجي؟ اي. ماله يعني؟ الناس ديل بيطبعوا. ها؟ شافوه هناك كله حيعملوا فيكم. اجي؟ اجي؟ اجي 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 تاني قولي اجي. يعني لا ما تجي، انا غايته شخصيا الزول ده كان جاكي يا صاحبتي ولا جاياكي ولا جاي يشرب الجبنة معاك، تجينا انت تشرب الجبنة معانا يا حلوة، ومن الاخر. اجي يا زاهيه؟ وحاتك يا غالية. مالي قولي بسم الله كده انت هسه يا وجه. يا صاحبتي جاي. ما انا عارفه جاية. بري. ها هاي. تعال اشرب الجبنة معانا انت. يا انا شنو انا اللي بشربها يا يما؟ الراجل ده يجيب لي الزول مجنون ده صحيح زي ما قالت، يعني هو راسه ما حلو ولا شنو؟ يا عشان العرف عادل، كيف؟ شغلك كويس؟ الحمد لله. كيف؟ ده حاجة ما تخاف ما تخاف ما تخاف، تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. جاي من الخرطوم، جاي من الخرطوم، جاي من الخرطوم، جاي من الخرطوم، بس نازل. كيف؟ تمام. تمام والله، امورك كيف؟ نازح. هاي ناس. لا بنشيله فوق راسنا، ما عندنا مشكلة والله، فوق انا راسنا. قلت لك اوي يا حاج، دقيقة واحدة. اصبر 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 يا حاج، حاج حاج حاج، مين جاب دقيقة؟ هاك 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 من الشنطة دي، من الشنطة ده منو ده؟ ده صاحبي يا حاتم، يا ساكن هنا ده؟ هاي انا البيت، اعرف نوم، اعرف نوم، اعرف البيت نوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في شنو؟ ما تقول لي في شنو؟ ما اسمع هنا، شفت الراجل المجنون اللي جيت كبيته لي هنا ده، شيله من هنا ده يا زول. هي الراجل ده مجنون، مجنون رسمي، ده عنده طيره في راسه ولا عنده شنو ما بعرفه، يقوم من تحت السرير يطلع في الشجرة. ما تقول لي اصبر يا اخي. شنو عمل شنو اساسا؟ يا زول هي الراجل ده مجنون، بس شيله لي من هنا ده. ما تقول لي أنا اتجننت ولا شنو؟ مالك؟ ما بعد السطر ده يا اخي، عنده عصفوره في راسه ولا عنده شنو؟ وقف عليه يا شيخ، يوسف بشرها. وقف عليه. يا جماعة يا جماعة، اقدر اقول لكم مع السلامة، والله عديت معاكم ايام جميلة جدا والله. سامع الكلام ده؟ وانا مسافر وباي. شفتي؟ هندسة طلع نصيح. يعني مجنونة انا اللي بستوها؟ الله.